الزول في اللون القبائل اسلامانون مرفي سوان لاشينا كينا كابيلوان مثلنا ميه نتعطيها في اللون مثلنا والسنة دا نخمد لي فيديو مكاث لي غير كونت جيميل مكاث تحفظ لاشين اليوتيوب الساكي غاد نهضر مكاث تبارطاجي لي فيديوهات كدا شو لي زيطاب تبعض داخل لاشيناكي دونك نتعطي ليها في اللون وروات تتوم ابوني في لاشيناكينا كابيل وان ابوني ثم ماكسيموم خمسة دي لايك او نتد نخدم انت لاشين تكشم من داخلها وتكتب مسونيين كابيل وان هاتا لاشيننا تاقي لاشيننا كابيل وان فوالا تاقي لاشيننا كابيل وان شوفوا فلاس مليح كابيل وان واقي دي سميس اوكي بون نتعطي ليها في اللون باش كنا تكشمض الفيديوهات داخل اليوتيوب باش تسوالينا طاس مدن تواطاس مدن زمرض ذاكي تخدمض ذاكي ثا بلوس هاكوك ساراكي زمرض تخدمض ميطر ان فيديو تساعدي غير داخل تخدمض تبارطاجيض بصح ذاكي طاس لي زيطاب و تساعد داخل هاكي تخدمض تبارطاجيض كان تروح تفارطاس الغش تروحو تساليض لجوجل كروم هذا واقي قناص مدن جوجل كروم هذا إلا واقي تسعود على غور كتسعود أمك راه تخدمو صعب على الانترنت تناديض فيه لابليكاسيون قناص ستوديو يوتيوب غتكتبو ستوديو يوتيوب غترجعو ديالي ثاقي هاد لابليكاسيون تابع لاشين يوتيوب سيسات شي كيضوض ام كتخدمو لي فيديو كي داخل ام كتبارطاجيو اكسيتيرا ثم نشد نسفهم لي زيطابك غتكشمو جوجل ستوديو تكشمو على غوص يوتيوب ستوديو هاكي يمكن يكشمها غير غوص ديجا ملي غنبدا بك الخدمة لي فوالا نشطح فوالا هاكا كاع تكشمو غير غورس اباري مش كي تكشمو داخليهين ايدفاغ لاباج هكاكيا اش راه تخدمو مش كي دير ستوديوني اتانسكرير ام كتنسكرير ذاكي تنسكرير مثلا سواقي تشمض داخل تشمض ليمايلينك فوالا تشمض ليمايلينك ابري مشي تشمض داخل دفع لاباجينك هكا لاشين يوتيوبينك هالا ابري ذاكي تفيني دوك لي فيديوهات كيما كتخدمو شو لي زيطاب باك شاس تبع لي زيطاب كيما كتخدمو شي قاد تساليض لا فيديو فوالا ملي كتدخل من لافلاش هاكي ستكاذا وتصوب هذاك الساراكي كاين اختيار الملف ستكاذاكي وتصبرو كياوي عندها تساعد لي فيديوهات باغ اكزومبل يمكن يسير لا فيديو هذاكي تتسالير نتفاهمها غير ملي كتسالير فوالا غتخدمها هكاكي باغ اكزومبل هاد طابيها فلاس اش كيطابيها فلاس تالي اوتوماتيك تيسالي بساون نرجو شي طاح ونبدا نتفهم يوثي سوتو التليفون هاكي كيخمم لك السبور كل فاتو كاع تحت لي شان يوتيوب القرايه طاس لا ميوزيك لي جين لي جو يعني كياول بون لحظه ذاكي لي زيطاب يقلق في التباض باغ اكزومبل يمكن نخدمها في التليفون ما واكش تعرف ما واكش تروميث باش كنكون قلت زاير ذاكي استخدمتها خير تعرفت بلي يجي باغ اكزومبل يمكن نهضر في يعني انك التليفونات هذيك خما الا قراو الصوت كي سيدي كلي
ديكليس تقارن اليوتيوب، تتابع اليوتيوب سي ديكليس خمر دياز باغ اكزومبل خمر هواتف نقالة، هواتف أتخمر روح مايون ولا تخمر الهواتف جيت كان دياز هواتف ما تفقد النظام خم هواتف استنوض ثاقي تجاري طاقي أتنوض اسم النظام هواتف نقالة ثاقي لاكلي ثاقي تقيم كان كي تغال أبرس ما تخمض لا فيديو نيني كتوغال تزكزيوت ماشي ثوغال تزكزيوت برا البعض داخل اليوتيوب اللي يروح لارو شاشي هذي يكتب هواتف نقالة دالي لا فيديو نيك ولا مامك هو ميت نخدم ثاقي تخمض هواتف نقالة تخمض تكنولوجيا باغ اكزومبل تخمض توب تليفون فوالا ماك تخمض ويكا بور مش كيخمض ليك لياكي اتانو التيطريك يهوان الى فيديو ياكي نيك تخمض شروحات حول كيفية انشاء قناة يوتيوب فوالا ماك تخمض ذاك وكسراكي الوصفة كي داك تكتب لنا الوصفة كي ذاك تفهمض ومي تخمض لا فيديو يعني كاستيني خمع لا فيديو كينو او نتفاهمها مكاثر لي من لاشين اليوتيوب باش لي زيطابات تبعهم يلقى تانسكريم وضمك ذاكي يوث لا فوتو كي تختارون ذاك باش كتختارون كيف كان ثلاثة لي فوتو تختار يو ديك شتيني مليح نستارو تقيم شغل لا فيتريني لا فيديو نيك ما داك اليوتيوب تقيم ليماجني ثم زواروث ناغ ذاك ديك كتاب تحمل صورة مصغرة وكا ندخل اباري لا فيديو سبيسيال فاش تاكي وندم لابوشون لا لوجيسيال واش تخدم لي فوطويات تكتبهم ملي كيخدم لك داخل اليوتيوب اوكي وكسراكي قائمة التشغيلاكي ذا شوت ذاكي تكتبو ذاكي خاطر سما تخدم لي فيديو تحول لي فيديو شكل لا فيديو داش تتابع باغ اكزومبل تخمم ثمن كيني ذاك خدمه وفير ان كونت جيميل كوما تهضر في الكونت جيميل هذاك الشمع داخل كاع خما طابيها في ثاقي باش تروح لا فيديو ني جوست تاع ذاكي قائمة التشغيل شغل هذا ديكومون شكل حاجة شكل ديكومون يمس يوث اللي طاب ذاكي ثوار مليح أتسرم الدهن نون مليح ذاكي اليوتيوب يتصادر لا فيديو باغ اكزومبل لا فيديو الا قالت توليني كورداني مشطاح مشكي لا فيديو يعني ناين نيض كل لا تكنولوجيا يعني سخلانه لي فيلم الواقع الا توجور استخدم لا فيديو كي تصور حاليا غير كورداني لا الفيديو ليست مخصصا للاطفال وبليجي واقع خاطر كنت تعرض ديك تكتب سيبريمي اليوتيوب اوتوماتيكمون فهموا ومام طون تسالي لي فيديو يسخلان لي فيديو نلموت نشوف دير ديريكتومون اليوتيوب اون تيكس ديريكت ثورا نقدر لي طاب ني وندني راه تتفاهم مليح لي طاباكيا قنص الكلمات المفتاحية ذا شوثت الكلمات المفتاحية ثيقي العلامات المفتاحية ذاكيا سداخلاكي شاك ما يكتبوا بعض الحاجة داخل اليوتيوب هذا يخدم لا ريشيرشي ديالنا في الحاجة شيني باغ اكزومبل تخدم في التليفون تخمم ذاك الكلمات المفتاحية ياكي ذاك تتفهم غناك الكلمات المفتاحية ياكي طاش فهمنا طاش بوذي لا نتفاهمنا على اليوتيوب كيلحو نكون اثيد نسفهم اين نسن اثيد نينيا ما يفهم راه البعض يدي جد كومونتير وكسراكي ديش كاع الفيسبوك كينو او نتفاهمه ما كنت تقول لا جامي كنا نقول ذاك الكلمات المفتاحية كي باغ اكزومبل نهضر في التليفون نكتبها هواتف كتبها في الهواتف كتبها في الهواتف اش خدمة ثوريديهين اش خدمة اش خدمة ذاك الكلمات المفتاحية ياكي اش قارون الهواتف ثم تكتب هكا كندك يكتب ذا زكزاو ذاك ساعة لا فلاشة الكوتي دارواتاكي استكال اوكي واحد ستوال ديريكت ذاك اللي داخليه
اوتوماتيك. هاتين ثوال ديريكت اخماغ هواتف جديد. فوالا استكيا توجور يلا فلاش كي تزكزو توك سيريكيا سور لا داروات اتوغارد لاكلي تيكي سيدي كلي قالنا سيدي كلي دو روشيرش تيكي سبيسيالمون تخمم خلاكي الفاضي تاني في التليفون تيكي هذه كتب هواتف ديري لا فيديو نوك اتفهم كاينيس امكان عليا لا روشيرش يوتيوب لي سيرفور لي سيرفور دو روشيرش دو يوتيوب تيكي قالنا سيدي كلي دو روشيرش سعرها من 500 اللي كلي تكتبو تيجي اوبليغاتوار تخدمو خاطر ديما ندير على قد تيليسارجي ستوديو يوتيوب كتكشف من داخل جوجل كروم تنسكريم سليمايل نوان تكشف من دفع لاباجاكيا تخدم لي فيديو نوان فوالا داني سهلو مش كنخممو كانش ثاقي مش كنخدمو كذاكي تعدام اباري أصاد جموك ساريكي مش كيثبط لا روشيرشي ناس كطالفانديس ابار تعود 100% ابار تاع شي طوحين تكتب المعالجة باش كذاكي سويفون سيفون تستعرض باش تفهم مالك ولا باسكو المحتوى كيسقى يعني اليوتيوب نسرس تقبايلي ثوز ميراري ولا ميك نسفهم غا داك باش تسينم وزمير دار نتخمض الحاجة اليوتيوب مالي نادي يخدم سي يخدم هادي اناليزي لا فيديو نوك يزمير دي يسفهم يزمير اسيدي يخدم كان هكاك دونك قريب ملي راني نبدا كنخمم مكرش انا قالوا كتعمر مكريزي طابك وني يفهمنا يديش كاع الفيسبوك ونتي تجا لاقي ما دخمر لا فيديو هيك هو تتسوم اللايك تكشم لاشانا قلنا كابيل وان اتنسكري مالين هيا صحيتو افريد النظام لا بروشين فيديو اون تدخلنا اون دمنا لابليكاسيون شا خدم لي فوطوني اللي كتيفاني وكنخدم قال اليوتيوب مع داك الشمر يدفع لاباج نينس ثم زويرو هيا نجيكم ذي لهنا بونيو تسلويت افي الامان على بروشين.